تخيل نفسك على سرير المستشفى في آخر دقايق من عمرك. انت بتسمع نبضات قلبك وشايف ان هم بيقلوا لحد ما فجأة تغمض عينيك ويبقى كده موتك. طيب ايه اللي هيحصل بعدين؟ هي كده دي النهاية؟ كأنك دخلت في نوم عمرك ما هتصحى منها؟ ولا هتبقى الدنيا اللي انت عشتها دي عاملة زي حلم وصحيت في العالم الحقيقي؟ ناس كتيرة مش مؤمنة بوجود الآخرة أو الحياة بعد الموت، بس في ناس ماتوا ورجعوا تاني للحياة حرفيا وشافوا مناظر غريبة ودماغهم مش شغال. التجربة اللي شاهدوها والمناظر اللي شاهدوها اسمها في العالم الطبي Near Death Experience أو NDE أو تجارب قرب الموت. دي بتحصل لما البني آدم يبقى قريب من الموت جدا ودماغه يطفي 100% وينتهي وعيه ويبقى غالبا ميت، لحد ما في كام ثانية الدكاترة اللي في المستشفى بيعرفوا ان هم ينقذوه ويرجعوه تاني للحياة. التجارب دي والمناظر دي بيشوفوها الناس وهم مغمى عليهم وهم ما بين قوسين ميتين، بس هي المناظر دي حقيقية ونقدر نستخدمها كدليل للحياة بعد الآخرة، ولا هي شوية هلاوس الدماغ بيخترعها عشان يعرف يستحمل الموت؟ ناس كتير من اللي حصل لهم كاردياك أرست أو مشاكل في قلبهم وكانوا لازم يروحوا المستشفى على طول قبل ما يموتوا، حصل لهم حاجة اسمها out of body experience أو تجارب الخروج من الجسد. إن وهم ميتين أو شبه ميتين أرواحهم بتطلع بره جسمهم وبتشوف جسمهم والأطقم الطبي اللي شغال على جسمهم والحاجات اللي حواليها، ولما يرجعوا لوعيهم تاني أو روحهم ترجع لجسدهم تاني بيقولوا هم شافوا إيه. والحاجات اللي شافوها دي مستحيل ان هم يبقى شافوها، بمعنى ان مفيش اي شرح علمي او مادي هم ازاي عرفوا يعملوا كده او ازاي عرفوا يعرفوا الحاجات دي وهم مغمى عليهم وهم لا سامعين ولا شايفين اي حاجة. الحاجات دي ما حصلتش مرة واحدة، بل حصلت مرات كتير وتوثقت في الكتب العلمية. في دراسة Near Death Experiences in Cardiac Arrest, Visions of a Dying Brain or Visions of a New Science of Consciousness, recent studies in cardiac arrest survivors have indicated that although the majority of cardiac arrest survivors have no memory recall from the event, nevertheless approximately 10% develop memories that are consistent with typical near-death experiences. These include an ability to see and recall specific detailed descriptions of the resuscitation, as verified by the resuscitation staff. Many studies in humans and animals have indicated that brain function ceases during cardiac arrest, thus raising the question of how such lucid, well-structured thought processes with reasoning and memory formation can occur at such time. دراسة في 2001 بتحكي قصة موثقة لواحد دخل في حادثة عربية وراح على طول على المستشفى، وبعدين الأطقم الطبي عرف إن هو ينقذه، بس وهو كان مغمى عليه دماغه مش شغال خالص. عرف إن هو يشوف الحاجات اللي كانت بتحصل على جسمه، زي أطقم الأسنان بتاعه اتحط فين ومين اللي حطها. في كتابه Recollections of Death دكتور مايكل سيدام عمل دراسة وقارن 32 مرضى سكتة قلبية اللي حصل لهم ال NDE و25 مرضى سكتة قلبية اللي ما حصل لهمش NDE، وقال لكل مجموعة إن هي تحاول تشرح اللي حصل وهم كانوا مغمى عليهم من منظور شخص ثالث، بمعنى إن هم يشرحوها كأنهم كانوا موجودين وقتها وشايفين اللي بيحصل. من المجموعة اللي ما حصلهاش ال NDE 80% منهم عملوا على الأقل غلطة واحدة كبيرة جدا، وفي المجموعة اللي حصل لهم ال NDE ولا واحد منهم عمل غلطة كبيرة، ومنهم كمان شرح حاجات حقيقية حصلت ما كانوش يقدروا إن هم يشرحوها، زي عمليات لناس بره الأوضة بتاعتهم أصلا أو في أماكن بعيدة جدا في المستشفى. زي دكتور سيدام في كتابها The Wisdom of Near Death Experiences، دكتور باني ساتوري شافت نفس الحاجات في دراسة عملتها ل5 سنين. الناس اللي كانوا في المجموعة اللي ما حصل لهمش ال NDE عملوا أخطاء كتيرة في شرحهم لعمليات الإنقاذ، والمجموعة اللي كان عندهم NDE شرحوا كل حاجة بمنتهى الدقة على اللي حصل في وقت إنقاذهم. وبرضو في مثال قوي جدا في حالة بام رينولدز في كتابه Light and Death
دكتور مايكل سيبون بيجيب مثال لست كانت لازم تعمل السكتة القلبية المنخفضة الحرارة عشان الدكاترة يعرفوا ان هم يشيلوا تمدد أوعية دموية في مخها. عينيها اترطبت واتقفلت واتحطت تحت تخدير عام. جسمها كان لازم ان هو حرارته تتخفض ب 25 درجة، وفي 10 دقايق الأطقم الطبي وقفوا قلبها، واختبار ال EEG بتاعها قال ان قلبها وقف تماما، وبعدين الدم اتشد من مخها كله. هي كانت 100% ميتة. دكتور مايكل سيدان بيقول Pam's brain was found dead by all 3 clinical tests. Her electroencephalogram was silent. Her brainstem response was absent. And no blood flowed through her brain. بس مع ذلك حصل لها ال OBE أو Out of Body Experience، وعرفت إن هي تشرح بالتفصيل إيه اللي حصل في عمليتها. هي ذكرت بالتفصيل شكل المنشار، إزاي راسها اتحلق، وتفاصيل إزاي إن الأوردة الدموية بتاعتها كانت صغيرة جدا عشان العملية تعرف إن هي تشتغل. الحاجات دي مستحيل إن هي كانت تسمعها أو تعرفها لو هي كانت ميتة أو مغمى عليها حتى. في كتابهم The Handbook of Near Death Experiences، جانيس هولدن وبروس جريسون درسوا مئات ال NDEs، وما بينهم كلهم 92% من الحالات كان الحاجات اللي بيقولوها 100% صحيحة، 6% كان عندهم أخطاء صغيرة جدا، 1% بس كان 100% غلط أو غالبا غلط. في 1985 واحدة اسمها كيثي ماين كانت شغالة كممرضة في مستشفى هاتفورد، تحكي قصة مريضة بتقول إن روحها اتفصلت عن جسمها، وروحها فضلت تمشي في المستشفى لحد ما راحت في السقف، وقالت إن هناك كان في حاجة حمراء. لما رجعت تاني للحياة وأنقذوها الطاقم الطبي، قالت الموضوع ده الممرضة وواحد من عاملين النظافة راحوا للسقف وشافوا إن هي كانت جزمة حمراء. في 1982 بنت صغيرة اسمها كريستي ميرزلوك غرقت في حمام سباحة وراحت للمستشفى على طول عشان يعرفوا إن هم ينقذوها. بعد 3 أيام رجعت تاني لوعيها، وعرفت إن هي تذكر حاجات حصلت بعيدة جدا عن جسمها. دكتور ميلفين مورز كان متفاجئ جدا من كمية التفاصيل اللي عرفت تجيبها صح، زي مثلا إن هي عرفت أنواع الهدوم اللي كانت عائلتها بلبساها في بيتهم، الأوض اللي هم كانوا نايمين فيها وفي أي وقت، وكمان كانت أمها بتطبخ إيه في بيتهم برضو بعيد جدا عن المستشفى وبعيد جدا عن جسمها. والحاجات دي شهدوا عليها العيلة كلها وكل فرد فيهم. في حاجات زي كده كتير تانية، بس في بعض التجارب مثيرة جدا للاهتمام، والتجارب دي في الناس اللي كان عندهم قرب الموت وهم عمي. في دراسة لكينيث رينج وشارون كوبر كتبوا عن حالة لست اسمها فيكي يونبيج. هي كانت مولودة عمية، بس مع ذلك في ال NDE بتاعها قالت إن هي شافت ناس من أصحابها وعائلتها اللي ماتوا، وعرفت بمرغم إن هي عمية إن هي تشرح أشكالهم، وشرحها كان مطابق 100% لأشكالهم الحقيقية. رينج وكوبر حاولوا يدوروا على أي شرح مادي للي حصل، بس ولا واحدة منهم اشتغلت في شرح اللي حصل، في شرح الحاجات اللي قالتها المريضة دي. وعشان كده في دراستهم كينيث وشارون قالوا The blind persons in our study saw what they certainly cannot have possibly seen physically. Our findings in this section only establish a putative case that these visions are factually accurate and not just some kind of fabrication, reconstruction, lucky guess, or fantasy. The rumors some of us have been hearing all these years that the blind can actually see during their NDEs appears to be true. في حاجات زي كده كتير تانية، بس اللي موجود كفاية قوي ان احنا نقول مستحيل، ومفيش اي معيار ومفيش اي شرح علمي او مادي يشرح ازاي الناس دي وهم مغمى عليهم وغالبا ميتين، ان دماغهم مش شغال خالص، مكانوش عارفين يشوفوا يسمعوا يشموا او يعملوا اي حاجة، عرفوا ازاي التفاصيل الصعبة جدا دي اللي الناس العايشة بصعوبة يقدروا ان هم يعرفوها. ده دليل كافي جدا ان في وعي من غير مخ، ان في حياة بعد الموت. للناس اللي قالوا ان هم حصل لهم ال NDE، كتير منهم او غالبا كلهم قالوا ان التجربة بتاعتهم ما حسوش بيها كأنها حلم او هلوسة،
بل ان هم حسوا بيها كأنها حقيقة 100%. مثلا المرضى اللي تحت تأثير الكتامين قالوا ان الهلاوس اللي بيشوفوها وهم تحت تأثيره كانوا عارفين ان هم بيهلوسوا لانها كانت مش منطقية وما حسيتش ان هي حقيقية، باختلاف ال NDE اللي كانوا حاسين ان هي حقيقية جدا ومنطقية جدا مش زي الهلاوس. باني ساتوري وهي بتعمل دراسة عن ال NDE ذكرت ان بعض الحالات اللي حصل لهم ال NDE حصل لهم برضو مواقف هلوسة قبل كده في حياتهم. المرضى دول قالوا ان هم كانوا عارفين ان هم كانوا بيهلوسوا لان الهلاوس بتاعتهم ما كانتش منطقية، كانت غريبة والدنيا ملغوشة عندهم، والهلاوس دي كانت مختلفة جدا عن ال NDEs اللي قالوا ان هي كانت منطقية جدا وشكلها حقيقي قوي اكتر من الحقيقة نفسها. مثلا لما احنا نحلم بنرجع وبنشوف الأحلام دي كأنها خرافات مش حاجات حقيقية. الموضوع ده مختلف جدا عن الناس اللي حصل لهم ال NDE. الناس اللي بتحصل لهم التجارب دي حياتهم كلها بتتغير. في كتابهم Irreducible Mind إدوارد أف كالي وأميلي ويليامز كالي بيقولوا إن في الدراسات 81% من المرضى اللي حصل لهم ال NDE فعلا حسوا إن روحهم اتشدت من جسمهم، و82% من المرضى بقوا مؤمنين إن الحياة بتكمل بعد الموت. وكمان في دراسة Near Death Experiences in Survivors of Cardiac Arrest بتقول إن بعد ما المرضى حصل لهم التجارب دي خوفهم من الموت قل جدا. الأحلام والهلاوس ما بتعملش كده. فده مع الحاجات اللي احنا قلناها بدري في الفيديو بيدينا دلائل قوية إن تجارب قرب الموت غالبا مش أحلام أو هلاوس، بل إن هي حاجات حقيقية. وكمان أغلبية التجارب قرب الموت ما بين الناس المختلفة بتحكي قصص وحاجات هم شافوها قريبين جدا من بعض، غالبا شبه بعض بالظبط. أغلبية التجارب دي بتقول إن الناس شافوا نفسهم بيمشوا في نفق آخر نور، أو إن هم بيقابلوا أهلهم وأصحابهم اللي ماتوا. لو التجارب دي كانت فعلا هلوسة، إزاي يبقى فيه كمية التطابق ده وكمية التشابه ده ما بين الناس حوالين العالم وفي أوقات مختلفة وثقافات وأعمار مختلفة؟ وعشان كده في واحدة من أكبر الدراسات عن تجارب قرب الموت، دراسة أوير، الكاتبين قالوا As hallucinations refer to experiences that do not correspond with objective reality, our findings do not suggest that veridical awareness, near-death experience, and cardiac arrest is likely to be hallucinatory or illusory, since the recollections correspond with actual verified events. عن الرغم من قوة الدلائل دي لسه في اعتراضات الناس بتعترض بيها على عدم مصداقية التجارب دي. منهم ان يمكن التجارب ده سببها ان والمخ بيموت بيصنع المناظر والتجارب القوية دي عشان يعرف ان هو يستحمل موته. المشكلة هنا ان مفيش اي دليل علمي بيثبت ده. ديفيد نيكلز بيقول ان الغدة النخامية في الدماغ محتاجة ان هي بسرعة تعمل 25 ملي جرام من DMT عشان تعمل حاجة شبيهة بتجارب قرب الموت، ومفيش اي دليل ان الدماغ بيعمل كده وهو بيموت. وبالمناسبة الغدة النخامية حجمها اقل من 0.2 جرام وبتعمل بس 30 مايكرو جرام من الميلاتونين كل يوم. تخيل ان حاجة بالصغر ده وبالضعف ده تعمل 25 ملي جرام من DMT. مستحيلة، مفيش أي دليل علمي بيقول إن هي بتعمل كده. وكمان قوة الدماغ والحاجات اللي بتحصل فيه بتقل والدماغ بيموت مش بتزيد. وزي في أغلبية ال NDEs اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده في الفيديو، ما كانش فيه أي حاجة مرئية شغالة في الدماغ، لأن الأجهزة اللي بتقول للطاقم الطبي إن الدماغ شغال أو إن الدماغ فيه موجات عصبية بيقول إن المخ 100% ميت. اعتراض تاني الناس بتعترض بيه ان في تجارب قرب الموت بتبين الخلفية الثقافية للشخص. مثلا واحد حصل له NDE في الهند هيشوف آلهة الهند في التجربة بتاعته. واحد مسيحي حصل له NDE هيشوف المسيح عيسى في التجربة بتاعته. فبيقولوا ان ده معناه ان احنا ما نقدرش نثق في التجارب دي، بالرغم ان ايوه صح في فعلا منهم مطابقين للخلفية الثقافية بتاعت المريض، كتير منهم ما بيعملوش كده. مثلا في تجارب كتير بتوري ان اللي شافه المريض
مختلف جدا عن الخلفية الثقافية بتاعته، زائد ان اغلبية التجارب متطابقة جدا مع بعضها. وفي كتاب Brain Death and Disorders of Consciousness الكتاب بيجيبوا لحالة راجل كان عنده NDE وشاف جدته مع راجل هو ما يعرفوش. بعدين لما رجع تاني للحياة عرف ان امه كانت متجوزة راجل تاني هو ما يعرفوش، والراجل ده مات في الحرب العالمية التانية. لما امه ورته صور الراجل ده شاف ان شكل الراجل ده مطابق 100% لشكل الراجل اللي شافه في الNDE بتاعه، يعني بالرغم ان هو ما كانش عارف الشخص ده مين وبرضه شافه في تجربته. فبالأدلة دي غلط ان احنا نقول ان التجارب دي متأثرة بالخلفية الثقافية بتاعة المريض، وان هي ما ينفعش ان هي تتاخد صح. ايوه، في بعض المناظر اللي الناس شافوها يمكن تفسيراتها تبقى هلوسة او قلة اكسجين او ما الى ذلك، بس منهم الحاجات اللي المرضى اتكلموا عليها حاجات حقيقية جدا وموثوقة. ده غير كمان ان اغلبية الناس اللي بيقولوا ان هم مثلا شافوا آلهة الهند او المسيح او ايا كان بتبقى كلها غالبا تفسيرات شخصية للي شافوه. مثلا للناس الهنود اللي شافوا آلهة الهند قالوا ان الآلهة دي كانت بتوريهم ايه اللي عملوه في حياتهم، والناس المسيحيين اللي شافوا المسيح قالوا ان هو وراهم كل الحاجات اللي عملوها في حياتهم. الله أعلم هم شافوا إيه، بس يمكن بسبب الخلفية الثقافية اللي هم فيها افتكروا الكائن أو الكيان اللي كان واقف قدامهم بيحاسبهم بالمنظور الثقافي اللي هم كانوا عارفينه. مش معناه إن هم حرفيا شافوا آلهة الهند أو ما إلى ذلك. وده ما يثبتش إن التجارب دي غلط، وده ما يثبتش إن دين معين صح، وده ما يثبتش إن الإسلام غلط. كل اللي هو بيثبته إن في تجارب صح 100% وفي تجارب إحنا مش متأكدين منها وغالبا غلط. فإحنا كمسلمين والناس بتحاول إن هي تثبت وجود الآخرة بنستخدم بس الحاجات اللي موثوقة 100% زي ال OBE Out of Body Experience، مش الحاجات اللي مش موثوقة زي آلهة الهند وما إلى ذلك. في اعتراض ثالث بيقول إن التجارب دي غالبا بسبب المخدرات اللي بياخدها المريض وهو بيخش العملية. بيني ساتوري في كتابها ردت على الموضوع ده وقالت إن في أحوال كتيرة للناس المرضى اللي خدوا مخدرات ما حصل لهمش أي تجربة، بس المخدرات وصلتهم إلى الهلاوس الغريبة اللي مختلفة جدا عن تجارب قرب الموت. هي بتقول Out of the 15 patients who reported an NDE 20% did not have any painkilling or sedative drugs administered. Patient 10, who reported the NDE with an accurate out-of-body experience, had not been given any drugs. Interestingly, when drug administration is considered in the hallucination group, out of the 12 patients who reported bizarre hallucinations, 11, almost 92% of them received both painkilling and sedative drugs. This appears to suggest that drugs greatly contribute to the confusional, bizarre hallucinations, which are in stark contrast to the clear, lucid, well-structured NDEs that were reported. أخيراً بعد كل اللي احنا قلناه نقدر نقول إن احنا عندنا دلائل قوية جداً لوجود الحياة بعد الموت. طبعاً أنا ما شرحتش كل حاجة في الفيديو، أنا شرحت بس الحالات اللي أنا شايف إن هي مهمة جداً وإن هي من أقوى الدلائل عشان نتيجة كل الدلائل دي تبقى حتمية. طبعاً فاضل سؤال أخير وهو إزاي الناس بتجيلها التجارب دي من غير مخ شغال، لأن المخ هو أساس المعرفة، هو أساس الناس بتشوف ايه، بتسمع ايه او بتحس ايه. فازاي ان لو مفيش دماغ او الدماغ مش شغال ازاي هم بيحسوا بالحاجات دي؟ بس انا سبت السؤال ده عشان احنا في فيديوهات المستقبل هنرد عليها وهندافع عن حاجة اسمها ايدياليزم، فكرة ان الوعي مش هو المخ، وان الوعي فعليا حاجة لا مادية، هي الروح وهي اللي بتخلي المخ واعي. بس لحد الوقت تجارب قرب الموت دليل كافي ان احنا نقول ان الوعي مش هو المخ، ان الوعي مش مادي، وان في فعلا غالبا حياة بعد الموت. زي ما كتاب Brain Death and Disorders of Consciousness بيقول based on the aforementioned theoretical aspects of the obviously experimented continuity of our consciousness, we finally should consider the possibility that death, like birth, may well be a mere passing from one state of consciousness to another.
وفي الآخر حياتنا على الأرض دي هتبقى عاملة زي حلم نتعلم منه ونعرف منه الدنيا، بس ساعة ما نموت زي لما نتولد عقلنا بيكبر ووعينا بيكبر وبنعرف حقيقة الدنيا وحقيقة الكون، ونروح لمكان عظيم وكيان أعظم من أي حاجة ممكن نتخيلها.